أعرب سلطان أزهر رئيس مجلس إدارة نادي الوحدة عن سعادته الكبيرة بالفوز على النصر والتأهل إلى نهائي مسابقة كأس خادم الحرمين الشريفين، وفاز الوحدة 1-0 على نادي النصر في دور الأربعة ليضرب موعدا ناريا مع الهلال في المباراة النهائية لأغلى الكؤوس. وأكد أزهر في تصريحات تلفزيونية على أن نجوم نادي الوحدة قادرين على الفوز أمام الهلال والتتويج بلقب أغلى الكؤوس. وشدد رئيس مجلس إدارة الوحدة على أن التتويج بلقب كأس خادم الحرمين الشريفين سيكون له فوائد مادية كبيرة إلى جانب المكاسب الرياضية. وأشار سلطان أزهر إلى أن 10 ملايين ريال جائزة بطل الكأس ستساعد في سداد ديون ناديه للحصول على شهادة الكفاءة المالية وتسجيل الصفقات الجديدة. في نهاية الفيديو لا تنسوا دعمنا من خلال الاشتراك في القناة ووضع لايك للفيديو.